بونجور اسو، بخير لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير. فيديو اليوم غيكون على لي نوسيون لوجيك اللي هو اول درس في سيزيام، يعني وانت كتفرج في هذا الفيديو غتكون في البدايه ديال العام. ما تخاف ما والو، سيزيام عام دراسي بحالو بحال كاع الاعوام، حتى هو يدوز بالزربه، لكن خاصك ضروري تخدم وتوافق ما بين المواد العلميه والمواد الادبيه باش تحصل على نتيجه زوينه في الاخر. ونبداو على بركه الله. الدرس ديالنا بغيتك غير تجيب ورقه وستيلو وتعطيني كاع تركيزك. اول شيء غنبداو به هي اش كتعني بروبوزيسيون. نعرف المعنى ديال بروبوزيسيون. بروبوزيسيون بالعربيه هي عباره، وفي المات هي واحد لينونسي ماتيماتيك، يعني واحد تعبير رياضي او جمله رياضياتيه كنقولوا ليها بروبوزيسيون. هاد الجمله الرياضياتيه عندها واحد المعنى، c'est-à-dire ayant un sens qui peut être soit vrai soit fausse. ممكن تكون اما خاطئه ولا صحيحه، fausse ou bien vrai. واحد المعلومه انها ما تقدرش تكون لي دو على فوا، c'est-à-dire fausse ou vrai à la fois. هذه ما يمكنش. نعطيو دي زيكزامبل. اكزامبل الاول كيقول لنا 2 plus 2 égale à 5. واش هذه proposition؟ oui, alors est une proposition. vrai ou la faux؟ 2 زائد 2 هي 4 وهنايا مديرين لنا égale à 5، donc c'est fausse. c'est une proposition fausse. ندوزو la deuxième exemple اللي كيقول لنا racine 2 appartient R. l'ensemble R. هادي واش énoncé mathématique؟ oui, c'est une proposition. واش فوس ولا فري؟ عارفين حنايا لونسومبل ار، وبهذه المناسبه اللي ما باقي ما شاش لي زونسومبل يهبط لصندوق الوصف، غيلقى الرابط ديال الفيديو ما فيش بزاف ديال الدقائق، غيعرف فيهم كاع لي زونسومبل ويشدهم مزيان حيت نحتاجوهم في هذا الدرس بزاف. دونك حنا عارفين لونسومبل ار هو مجموعة الأعداد الحقيقية، سيتادير اللي فيه كلشي، هو الحاوي على كلشي، هو الكبير واللي داخلين فيه كلشي لي زونسومبل الصغار. دونك اي عدد حقيقي راه كينتمي ليه، يعني هادي راه فغي، اي اون بروبوزيسيون فغي. ندوزو troisième اكزامبل ا 3. عندنا قال لك ام ان هادو دو فاريابل appartient n، هذا ensemble n، l'ensemble des nombres antinaturels. هاد دو ما كتعنيش اس اثنان ولا شي حاجه، هاد دو غير لي نومبر ديال لي فاريابل اللي عندنا هنايا. عندنا جوج صافي، هادشي علاش درنا تما كاين جوج، ما تخافوا ما والو من هاد جوج ثلاثه كيف ما كان تما كاين. قال لك ام ان ام موان ان ايغال 5. اجيو نشوفوا بعد هادي بروبوزيسيون énoncé mathématique oui، ولكن قلنا énoncé mathématique qui peut être soit vrai soit fausse، mais n'est pas les deux à la fois. ما يقدرش تكون vrai و fausse في نفس الوقت، حيت هذه اللي عطينا ام عطيناها 10 و ان عطيناها 5، 10 ناقص 5 5 صحيح، ولكن ام اللي عطيناها 3 و ان عطيناها 2 غاديش عطينا 1، يعني هنايا فوس. في ديك الحاله الاولى عطاتنا فغي وفي الحاله الثانيه عطاتنا فوس، الوغ هذه n'est pas une proposition. علاش؟ car on peut ou bien on ne peut pas dire si elle est vraie ou fausse.
ما نقدروش نقولوا لا خاطئه ولا صحيحه. هادشي علاش هذه ماشي بروبوزيسيون، حيت في التعريف ديالها في الاول قلنا بروبوزيسيون هي واحد التعبير رياضياتي انونسي ماتيماتيك ايون ان سونس، عنده واحد المعنى كي بو اتر سوا فري سوا فوس، يعني ما يكونش لي دو على فوا. ومن هذا نكونوا دخلنا لواحد الحاجه اخرى، يعني هنايا هذوك اللي كتكون فيها لي فاريابل، اي انونسي ماتيماتيك فيها لي فاريابل كنسميوها فونكسيون بروبوزيسيونيل، داله عباريه. فونكسيون propositionnelle c'est-à-dire دالة عبارية. من المثال الثالث غنعطيو التعريف ديال شنو هي فونكسيون بروبوزيسيونيل. كما قلنا هي واحد لينونسي ماتيماتيك واحد لينونسي ماتيماتيك contient des variables، يعني بحال من المثال الثالث تما كنعرفنا باللي يمكن تكون خاطئه ويمكن تكون صحيحه ملي كيكونوا لي فاريابل. هادشي اش قلنا contient des variables, un variable au plus, un variable au plus. يعني تقدر تكون فيها فاريابل وحده ولا يكونوا بزاف لي فاريابل. هادشي علاش سميناها فونكسيون بروبوزيسيونيل. ندوزو للدور ديال لي كونتيفيكاتور سيتادير المكممات، هما اللي غيبينوا لينا واش ديك الفونكسيون بروبوزيسيونيل فري ولا فوس، يعني ما يخليوناش دايخين. دابا ندوزو لي كونتيفيكاتور اللي هما يا 2 ou bien نقدروا نقولوا 3. اول واحد فيهم هو الكونتيفيكاتور يونيفرسال، c'est-à-dire المكمم الكوني. هذا المكمم الكوني يونيفرسال كنرمزوا ليه بأ مقلوبه. مقلوبه هي الكونتيفيكاتور يونيفرسال، وهي اللي كنقولوا ليها كيلكو سوا. في هذا الدرس غادي نبدلوها بأ مقلوبه اللي عندها نفس المعنى ديالها. هاد كيلكو سوا اش كتقول لينا؟ كتقول لينا في هذاك الفونكسيون بروبوزيسيون اللي نخدموا عليها كاع القيم اللي غياخدوا هذوك لي فاريابل غتكون صحيحه. يعني لقينا خدات غير قيمه واحده خرجت لينا خطا، فهاديك الفونكسيون بروبوزيسيونيل كلها خطا. يعني كتكون هذيك الفونكسيون بروبوزيسيونيل فري سي هذاك البي دي اكس سي بي دو اكس، هذه واحد الفونكسيون بروبوزيسيونيل اي فري pour tout x de e. هاد او واحد الانسومبل كيف ما كان هاد او، وهاد اكس هذا فاريابل يقدر يكون 3 2 4. هنايا كنقولوا فري، هذيك الفونكسيون بروبوزيسيونيل راها فري. ولكن ملي كنلقاو هذيك كاع القيم اللي غياخدو هذوك لي فاريابل جات مزيانه مع الفونكسيون بروبوزيسيونيل. وامتى كنقولوا راها فوس؟ الى si p de x est fausse pour un seul ou bien unique x de e. قلنا قبيله e هي واحد لونسومبل كاين r n z هادوك كاملين، و x هي واحد لو فاريابل. الا لقيناها غير فوس بوغ قيمه وحده فكنقولوا هذيك الفونكسيون بروبوزيسيونيل كلها خطا. دونك باش تعقلوا على الكونتيفيكاتور يونيفرسال او بيان كيلكو سوا، عرفوا هي قلنا يونيفرسال سيتادير كوني، يعني هذيك الفونكسيون بروبوزيسيونيل غتاخذ كاع القيم خاصهم يجوا هما هادوك يجوا صحاح. الا كان غير واحد خطا فديك الفونكسيون بروبوزيسيونيل خطا. دابا نعطيو دي زيكزامبل باش نزيدو نشدو مزيان هاد الكونتيفيكاتور اللي حتى هو نخدمو بيه بزاف. عندنا اول اكزامبل
bien ou la fonction propositionnelle هي P de x ياك x au carré plus 4 supérieur à 0. هذه fonction propositionnelle إلا درت quel que soit x appartient R l'ensemble R هو les nombres réels الأعداد الحقيقية اللي هازة كلشي كاع الأعداد مخشيين في هذه المجموعة x au carré plus 4 supérieur ou égal 0. نشوفوا هذه بعدا هي راه فونكسيون بروبوزيسيونيل. علاش؟ حتى فيها واحد لو فاريابل اللي هو x ياك مزيان. ها هي فونكسيون بروبوزيسيونيل ولكن واش فغي ولا فوس؟ الو هنايا x او كاري اي قيمه عطيناها حنا عارفين باللي x او كاري اي قيمه عطيناها غادي تعطينا واحد العدد اللي موجب نومبر بوزيتيف ونومبر بوزيتيف لازمنا ليه نومبر بوزيتيف غيعطينا نومبر بوزيتيف. يعني هاد الفونكسيون بروبوزيسيونيل صحيحه توجور غتعطينا صحيحه واخا نعطيوها x ناقص 3 غادي تعطينا هنايا 9 زائد 4 اللي هي 13 راه نومبر بوزيتيف سوبيريور او ايغال 0. يعني هذه اون فونكسيون بروبوزيسيونيل فغي. ندوزو الاكزامبل الثاني قال لنا كيل كو سوا x appartient à R 2x plus 1 égale à 0. هذه كيل كو سوا x appartient à R يعني قال لك كل القيم اللي غتاخدها من R غتحقق لنا هاد الفونكسيون هذه. ولكن عطيت الاكس انايا بغيت نعطيها 3 في 2 هي 6 زائد 1 7. ها حنا لقينا وحده خطا. ملي لقينا وحده خطا فرا صافي ديريكتومون غنكتب اون فونكسيون بروبوزيسيونيل فوس. اون فونكسيون بروبوزيسيونيل فوس. علاش لقينا واحد خطا بلا ما تمشي تقلب على القيم اخرين لقيتي واحد خطا كتب فوس نيشان مع لي كونتيفيكاتور اليونيفرسال الكوني تلقى غير واحد خطا صافي كتبها راه خطا. ودابا ندوزو الكونتيفيكاتور يونيفرسال عندنا هو اللي درناه في الاول. دابا ندوزو للعكس ديالو كونتيفيكاتور اكزيستونسيال. كونتيفيكاتور اكزيستونسيال هو اللي كيعطينا ليكسبرسيون ديال il existe يعني يوجد ويوجد على الأقل أمه. سيتادير في هاد الكونتيفيكاتور الا لقيتي غير واحد صحيح فكتقول ديك الفونكسيون بروبوزيسيونيل كلها صحيح. يعني كنقولوا سي بي لي اكس اي vrai pour un seul élément de قلنا واحد لونسومبل. اش قلنا هي واحد لونسومبل. يعني كيف ما كان داك لونسومبل وكانت بي لي اكس صحيحه لواحد اليمون يعني خدنا غير فالور وحده وعطاتنا صحيحه صافي كنقولوا هذيك راه فغي. هذيك الفونكسيون بروبوزيسيونيل راه فغي. ولكن معاياش مع الكونتيفيكاتور اكزيستونسيال ماشي يونيفرسال. هذا العكس. هذا الا كانت غير وحده صحيحه فراه كلشي صحيح. هذا لا الا كانت وحده خاطئه فراه كلشي خطا. خاصو يكون كلشي صحيح باش نقولوا راها صحيحه. بالنسبه لليونيفرسال بالنسبه للاكزيستونسيال تكون وحده صحيحه نقولوا راه صحيح وامتى تكون خاطئه سي نديرو بعدا فوس. امتى تكون عندنا فوس سي بي لي اكس اي فوس pour tout élément de قلنا واحد لونسومبل. يعني شفتوا دابا العكس ما بين كوني وما بين اكزيستونسيال وجودي. الكوني كيقول لك خاصهم كلشي كاع دوك القيم اللي غادي تاخذهم دوك الفاريابل خاص يكونوا صحاح باش نقولوا هذيك الفونكسيون بروبوزيسيونيل صحيحه. كيجي عندها الاكزيستونسيال كيقول لها لا كيقول لها الا كانت غير وحده صحيحه
فراه فونكسيون بروبوزيسيونيل صحيحه. هذه كتقول لك ديال يونيفرسال، كتقول لك الا كان غير وحده خطا فراه ديك خطا ما قابلهاش انايا. اكزيستونسيال وجود، يعني باغي حتى هو فهمتي باغي غير وحيد يكون صحيح راه قابل به. يونيفرسال كوني لا باغي كلشي. قالك اكزيستونسيال خاصهم تيكونوا كلهم خطا، عاد باش ديك الساعه فهمتي يقول لك ديك الفونكسيون راه بروبوزيسيونيل راه خطا. نخدمو حتى هي نعطيوها دي زيكزامبل باش نشدوها حتى هي مزيان. اكزامبل، ايوا نعطيو ليكزامبل الاول. اش كيقول لينا؟ كيقول لينا il existe هكا، هاد مقلوبه لهاد الجي ماشي لهاد الجي، دونك هادي مقلوبه هكا صافي. il existe هكا كتكون مقلوبه. المهم il existe x appartient à r ياكو x facteur x moins 1 قالك inférieur à strictement 0. بحال هاد ليكزامبل الا بقينا كنشوفو في الاولى نقولوا خطا هاد ليكزامبل ياك. غادي نقولوا لا فونكسيون بروبوزيسيونيل اي فوس. علاش؟ حيت عطيت اكس عطيتها واحد وواحد ناقص واحد هنايا صفر وصفر في واحد صفر، وما قال لك انفيريور ستريكتومون زيرو. راه ماشي دير بحال هكا من الدقه الاولى تعطي واحد الفالور قيمه وحده صافي وتكتب فوس ولا تكتب اللي بغيتي. هما بجوجهم خصوصا لا مع اكزيست لا مع كيلكو سوا راه يقدر يكون واحد لو فالور هذا فوس ياك، ويقدر يكون نتايا ما تغديتيش ليه بال وفي الاخر تدير بغي وهي راه فوس واكزيست هي. دابا بحال دابا نيت انا عطيتك بواحد هاي خرجت لينا فوس، ولكن الا درنا 0.5 يعني 0.5 هنايا 0.5 ناقص واحد غادي تعطينا ناقص 0.5 و ناقص 0.5 في 0.5 هي ناقص 0.25 وناقص 0.25 ماشي صغار من صفر، صغار منها، يعني احنا لقينا واحد لو فالور اللي صحيحه. دونك هذه راها فغي، فونكسيون بروبوزيسيونيل اي فغي. نديرو كار x égale 0,5 vérifier يعني تحقق vérifier bien la propriété. صافي لقينا واحد صحيح، وعارفين حنايا اكزيست بنت الناس فهمتي. الا قبلتي لا الا لقيتي لا غير شرط واحد قبلتيه لها ياك فرات هي كتقبل فيك. نمشيو لثاني اكزامبل اللي كيقول لنا il existe x appartient à r. حنا لحد الان بقينا في لونسومبل r ياك. عندنا اكس او كاري ايكالا موان زان. اش قلنا قبيله في اكس او كاري؟ اكس او كاري اي عدد حقيقي رفعتي اس 2 يعطيك عدد موجب، وماش داروا لينا هنا يعطونا عدد سالب. يعني هذه راه فهمتي يعني غير من القواعد ديال الماس غادي تعرف بلي هذه خطا، ما كاينش اي رقم رفعوا اس 2 ويعطينا عدد سالب. دونك هذه افاس. هادي راه حتى ما قبلش لها بتا اليمون واحد ما قبلوش لها هاد ليكزامبل هذا، يعني حتى شرط واحد ما قبلوش لها. ندير لها افوس كار اوكان غيال تا عدد حقيقي او كاري ne donnera un nombre négatif. بهذا نكون سالينا الكونتيفيكاتور يونيفرسال والكونتيفيكاتور اكزيستونسيال. مي نعرفكم على واحد الكونتيفيكاتور اخر اللي كيتسمى الكونتيفيكاتور دو لونيسيتي. quantificateur de l'unicité.
هذا تا هو جاي من هذيك إليكزيست، يعني كيشبه الإليكزيست ياكو، تا هو بحال إليكزيست ولكن كنزيدو ليه علامة تعجب في اليمين ديالو. هذه زعما راه كاين واحد اللي صحيح، إليكزيست ان نومبر اونيك اللي كيكون صحيح، فهمتي؟ ها نفس العبارة، الاكسبرسيون ديالو هي il existe un nombre unique، كاين عدد وحيد. il existe un nombre unique هو اللي حقق لينا ديك الفونكسيون بروبوزيسيونيل. نعطيو ليه تاويا اكزومبل. هذا راه بلا ما نعطيو التعريف ديالو امتى يكون فري وامتى يكون فوس، راه باين امتى يكون فري وامتى يكون فوس. فغي الا لقينا واحد صحيح كيحقق لينا ديك الفونكسيون بروبوزيسيونيل، وامتى راه خطا الا لقينا بزاف راه كيحققوا لينا ديك الفونكسيون بروبوزيسيونيل، ولا ما لقينا حتى واحد كيحقق لينا. هنايا يونيك سيتادير واحد اللي كيحقق لينا ديك الفونكسيون بروبوزيسيونيل. نعطيو دابا واحد ليكزومبل. لو بروميير اكزومبل هذه كتعني il existe un nombre unique n appartient l'ensemble z. هو l'ensemble z هو هذا l'ensemble des nombres entiers relatifs، مجموعة الأعداد الصحيحية النسبية، يعني كتكون فيه لي نومبر نيجاتيف زيرو و لي نومبر بوزيتيف هما اللي كيكونوا فيه. مزيان. زو قالوا لينا ان بلس 2 إيكالا 1. واخا نعطيو الان زيرو بلس 2 نو إيكالا 2. وكما قلت لكم يعني عطينا ان اي رقم ما تجيناش كتساوي واحد، ولكن الا طحنا في واحد الرقم اللي هو شنو، نشوفكم واش تعرفوه، هو هذاك ناقص واحد. الا عطينا ان ناقص واحد زائد جوج عطينا واحد، يعني احنا لقينا هذاك لو نومبر اونيك اللي كيحقق لينا هاد الفونكسيون بروبوزيسيونيل، يعني ايت اون فونكسيون بروبوزيسيونيل فري. وبهذا تكون سالات البارتي نتمنى تكونوا استفدتوا، وتفرجوا في البارتي 2 والبارتي 3 حتى هي باش تفهموا مزيان الدرس، ونتمنى يكون عجبكم التدريس ديالي.